السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بك عند مجوهرات بالجملة. هي ال numéro ديال التليفون ديالنا 07 02 83 64 01. بالنسبة للسلعة راه كاينة السلعة، كلشي متوفرة في أي quantité بغيتي. وبالنسبة للأثمنة راه كاين الأثمنة في القناة ديالنا في التليجرام ولا القناة في الواتساب. بالنسبة لي بغا quantité كبيرة راه كاين الأثمنة أقل من هذيك الثمن. مرحبا بالجميع. بالنسبة لل bracelet ديال ال plaqué راه هما راه كلشي كاين متوفر في جميع الأشكال والأحجام، كلشي على حساب داكشي اللي حطينا في القناة ديالنا راه متوفر في الكمية اللي بغيتي. المهم كلشي راه كاين في الباكات والبراسليات وكلشي. وبالنسبة للسوايع ديال الرجال هما راه كاينين كلشي متوفرين في الأشكال والنواع على حساب الاشكالات اللي حطيناها في القناة ديالنا، كلشي متوفر. ها هما الاشكال في هنا كما كتشوفوا دابا. بالنسبة للمواعين ديال العيالات ها هما راه كاينين كلشي في الموديلات والأثمنة، الثمن مناسب. وبالنسبة لي بغا شي quantité كبيرة كاين الثمن قل من هذاك الثمن اللي حطيناه في القنوات ديالنا. وبالنسبة للكورميطات والسلاسل ديال l'acier ها هما حتى هما متوفرين جميع الأشكال. وبالنسبة للناس اللي بغاو المواكن ديال الحديد راه كاينين في الموديلات، ها هما كلشي الموديلات كاينين فيهم الثمن مزيان حتى هما. كما كتشوفوا كلشي كاين. وبالنسبة للناس اللي كيديروا النظارات حتى هما راه كاينة نظارة مزيانة وحاجة جديدة ها هما. بالنسبة لهاد الموديلات راه كلشي حطينا هاد الموديلات في القناة ديالنا في التليجرام. غتدخل القناة ديالنا في التليجرام الخاصة بالنظارة غتلقى فيه كلشي هاد الموديلات اللي حطينا هنايا. بالنسبة للخواتم، الناس اللي بغاو الخواتم والبراسليات حتى هما كلشي متوفرين الأحجام والأقياس، ها هما كما كتشوفوا. كلشي داكشي اللي كنحطوه في القناة ديالنا متوفر في أي كمية بغيتي. الجميع.